لم يكن يعلم منير القاطن ببلدية راس العيون بولاية باتنا أن عمله بورشة بناء سيفقع عينه يوما. هي حادثة ومعاناة ألمت بالشاب منير الأكرم بعد أن دخل مسمار في عينه اليسرى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحادث هذا اللي صرا لي نهار الاثنين. صليت هنا الصبح وطلعت لباتنا باش نخدم. طلعت ديمارينا باش نخدمو، خدمنا ريقلنا امورات توعنا باش نديماريو في الخدمة. ومن بعد صرات لي جابوا لي اسمها البروش تاع البيطون، راح نسمرو في الشيفرون. كي سمرت بلا فورس طرطق دخل في عيني. كي دخل في عيني داني صحابي كيم فاتح وطارق داوني السبيطار، لا طبيب بريفي عقب عليا دار لي بريه للسبيطار تاع في بن فليس. دخلت تما للسبيطار نهار كامل وانا تما داروا لي العمليه جوه 9 تاع الليل. للصباح حبسوا لي النزيف تاع الدم، ومن تما قعدت 9 ايام وانا في السبيطار تاع بن فليس. بعد داروا لي بريه قالوا لي تروح الوهرن. رغم مرور أكثر من أسبوعين عن الحادثة، إلا أن الأطباء عجزوا عن إخراج المسمار الذي فقع واستقر داخل عين منيرة، لتتواصل معاناة منيرة مع الألم ومخاوف من انتقال العدوى للعين الأخرى. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نوجه النداء نتاعي إلى والي ولاية باتنا. عندي أخويا مريض كان في المستشفى بن فليس ولاية باتنا، ودركا في الحالة نتاعو في 20 يوم، وإحنا نطلبوا إن شاء الله من الوالي إن شاء الله يتدخل في المعاناة تاع الطفل هذا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا نطالب بالسلطات يعاونوا صاحبي هذا، وعانا بزاف، ونطالب من وزير الصحة يشوف في حالته ويأجلوا ويزربوا لنا في الحالة تاعو، على الأقل ينحيولوا المسمار من عينه، وإن شاء الله ما تفوتش العين الأخرى إن شاء الله. هذه خاطر عينه الأخرى وقالوا فيها احتمال تقيس العين الأخرى، حنا حابين نزربوا به باش نحيولوا المسمار هذاك وتتعافى عينه. يعني على كل حال عينه هذيك راحت، يعني على كل حال ما بقاش ما تشوفش. انما احنا نطالبوا بالسلطات يزربوا لنا به باش عينه الاخرى تكون لاباس ان شاء الله، هذه ما تلحقش به الضرر العين تاعو الاخرى ان شاء الله. وان شاء الله نطالب من وزير الصحه ان شاء الله يشوف في حالته في اقرب وقت ان شاء الله، ونحيو لنا ان شاء الله المسمار هذاك برك ويرتاح ويرجع لوليداته. هو رب عائلة وأب لطفلين يعاني اليوم الأمرين، يناشد السلطات الوصية لمساعدته لإخراج هذا المسمار قبل أن يفوت الأوان. نطلب المسؤولية يرتاح بابا اللي عندنا ويرتاح من عينه هذه المريضة وهي مريضة، ويرتاح وعينه الأخرى تبقى كما بغات يرتاحوا عينيه للزوج ويولي لنا ويولي بخير إن شاء الله. نحب بابا.